مرحبا بكم الدراري في اول بودكاست ديالي. الضيف ديالنا هو ماريو. ماريو اللي سيد عاش plusieurs années en France. وانا عشت في المغرب وقريت في المغرب ومشيت قريت في فرنسا وعشت في فرنسا. Le sujet ديال هاد البودكاست غيكون ici ailleurs، غنشاركوا الافكار، غنديباتيو وغادي surtout on est les deux عندنا une vision globale 360 على المغرب وعلى فرنسا و l'étranger. Ce qui est génial، سيداتي سادتي، هو انني اليوم سعد كيستقبلني، ولكن pour la première fois حتى انا كنستقبل سعد، et de là c'est venu ici et ailleurs. Et du coup هذا البودكاست هذا c'est un podcast اللي غنبارطاجيو فيه la jeunesse marocaine, la situation de la jeunesse marocaine, avec une vision globale, avec une vision اللي فيها هنا ولهيه، une vision qui nous permet اننا نصحوا وليداتنا pour toujours une vision importante ومهمة ومهمة بزاف، اللي هي un Maroc meilleur، من أجل مغرب يتقدم إلى الأمام. Tu es influenceur depuis maintenant Ça va faire quelques mois, ouais. quelques Ouais, mois. 5 mois. Mais l'idée a commencé, ça fait des années. L'idée dans ta tête, elle mijotait depuis des années. Je pense depuis le départ من المغرب. Pas depuis même avant, quand j'étais steward. دابا، ça va faire واحد 6 ans ولا 7 ans. J'avais l'idée surtout que je voyageais tout le temps et j'avais pas mal de contenu أنني à diffuser sur la chaîne ديالي. Et j'hésitais surtout pour la qualité, je me trouvais pas très fort في le montage, كنقول راه خصني matériel, خصني هادي. Et il y avait d'autres excuses, c'était le fait que j'avais pas assez confiance en moi. كنت خايف من le jugement, critique ديال بنادم. و ça vient avec l'âge, j'ai plus de maturité في الحياة، وعرفت بأن راه هذاك بنادم اللي غيكريتيكيك ولا غيجوجيك ما كيزيدك والو. Très bien. Donc ce qui veut dire, سعد، إلا جينا نلاحظوا بحال إلا قلنا au Maroc on a plus de critiques، ولا عندنا ال critique الهدام، على ailleurs عندك ال critique البناء. شوف، باش نكون معاك واقعي، la critique كاينه partout. Partout, exactement. La différence اللي كاينه في المغرب وعلى برا هو هنا ما كاينش support. ما كاينش واحد الناس اللي كتموتيفيك psychiquement، تموتيفيك، même pas, on va même pas parler de moyens, mais غا le fait انك راه c'est normal de commencer quelque part وتبدا، راه داكشي اللي كدير حالته عيان، et avec le temps راه اي واحد بدا في واحد الوقيته وكتبروغريسي وكتامبروفي راسك. هادشي اللي ما كاينش في المغرب. يقدر يجيك بنادم حتى ملي كتبدا vraiment كيبدا يشوف ال résultat واحد شويه، عاد واش كيجي بنادم كيقول لك تبارك الله عليك، كمل، c'est très bien ce que tu fais وكذا هادي. Mais attention، هذيك اللي جا فاش كيبدا يشوف شويه د résultat، il faut تاخذ واحد l'élan ولا كتمشي بعيد كيولي ما كيحملكش. هادي داخله في ال psychologie marocaine. Oui, mais en même temps, Saïd, au fait, راحنا on est en train de parler d'une réalité dans le monde entier، اللي هي أن généralement الأفكار et les idées, même les fonds d'investissement, on n'investit jamais dans une idée. On investit toujours dans quelque chose qui a été fait déjà. Ça veut dire que راه لما درتيه même هاد les fonds d'investissement، فاش كتمشي تشوفهم par exemple par rapport à une idée, on discute même pas pour toi, avec toi على هاد l'idée. Par contre، الا خدمتي واحد العام بهذيك l'idée ديالك وعندك des résultats، وهذوك les résultats ils sont motivants لهذاك ال fonds d'investissement ولا دوك الناس اللي غيمشيو معاك فيها، راه تما فين كيتانتريساو بداك l'idée ديالك généralement. Après, c'est normal, je suis d'accord. Les gens, ils ont besoin de voir quelque chose de concret. Exact. يعني راه عاوتاني pour donner un conseil الناس اللي كتفرج فينا، ما تستناش ان بنادم انه يسيبورتيك من البدايه ولا يوقف معاك من البدايه. راه normal بنادم ما كيامنش بك، حيت كلشي فين ما كتلاقى معاك يقول لك j'ai une idée, j'ai une idée, j'ai une idée. Faut passer à l'action. ملي كدوز l'action، هذيك الساعه نقدر نقول ان مزيان كاع بنادم ما يكونش. الا دوينا بحال دابا على création contenu، حنا دابا on est en train de parler création contenu. Exact. L'influence, création de contenu، نقدر نقول لك مزيان ان بنادم ما كيتبعكش ولا كيتفرج فيك بزاف، parce que t'as plus de marge l'erreur وانك دير des fautes ولا هادي، ما عندكش واحد la pression. نعطيك اسيدي، واخا هي c'est pas faisable ولا possible، نعطيك دابا une page ولا واحد ال communauté اللي كتعرفك déjà فيها 1 مليون وانت باقي ما درتيش l'action ليها، ما تقدرش تجيريها، ما عندكش ni les moyens ni l'outil ni le bagage باش انك تجيري هذاك ال communauté، باش تانترتينيها، حيت ما كتعرف تدوي قدام الكاميرا، ما غادي تجيك l'inspiration، ما غاديش تعرف على تدوي على شحال من حاجه. يعني normal انك تبدا quelque part وتخربق وتخرمز وتغلط هنا وهادي، ومع الوقت. Day by day انت راه كت improver راسك، انت راه فهمتي كت grandir كتهادي. Normal انك في البداية تبدا فهمتي داك الشيء qualité نازله ولا شي حاجه. وفات هو جرات العادة généralement سعد هو ان كننطلقوا من واحد المنطق اللي هو ساهل وباين، الكمال لله، حتى واحد ما كامل. Donc l'idée ان كل واحد، حتى واحد فينا ما كامل، كنكملوا بعضياتنا. كنا خطائين، وخير الخطائين هما هذوك الناس اللي كيعترفوا بالخطا وكيشوفوه وكيحاولوا انهم يبدلوه. Donc l'idéal هو ان باش نعرف راسي غلط في واحد الحاجة خاصني déjà نجربها. Et donc كنجرب، كن tester وكنشوف واحد le retour، كنشوف واش عندي شي حوايج améliorer. كاينين ديما شي حويجات pour devenir meilleur et pour évoluer. D'ailleurs الموضوع الكبير اللي غيجبدنا 100% سعد هو la jeunesse marocaine. و donc حنا هاد l'influence هادي ولا انت tu as commencé l'influence، c'est toujours pour un esprit ديال influencer واحد الناس، واحد les jeunes، انهم يديروا شي حوايج اللي زوينة pour leur bien et le bien du بلاد. Donc aujourd'hui سعد، عشتي في المغرب، قريتي في المغرب، خدمتي في المغرب، من بعد مشيتي لبرا. كنشوفوا بان كاينين واحد les jeunes marocains اللي فاش كيمشي برا كيبدا ي critiquer المغرب ولا كيعطي واحد الصورة خايبة على بلادنا، d'accord، alors que هو كيدي معاه un bagage culturel وبزاف ديال الحوايج اللي خداهم من المغرب. Ce qu'il est aujourd'hui là-bas n'est qu'un résultat ديال de longues années ديال éducation ديال الميمه، ديال الاب، ديال الدرب، ديال جارك، ديال بزاف د الحوايج، بزاف les variantes اللي كيدخلوا في l'éducation ديالنا. Et donc كنهزو داك ال bagage معانا وكنديوه ل ailleurs. Ailleurs كل واحد كيفاش كي présenter هذاك le bagage ديالنا وديك la culture ديالنا ailleurs. واش عشتي هاد la situation سعد؟ Par exemple، je dis n'importe quoi، تلاقيتي مع مغاربة تما باغي اللي كيهضروا بطريقة خايبة على المغرب؟ Oui، bien sûr، كتلاقى مع المغاربة اللي كي critiquer المغرب، كتلاقى مع المغاربة اللي كي over عاوتاني يشكروا المغرب، كنسميهم زليجيه. يعني فهمتي كاين un peu de partout، كاين برا. يعني لا حاولنا، انا كتجيني شوف الناس هادو صراحة غالطين. علاش؟ حيتاش le fait انك جيتي راه ما تنساش تشكر على de un la personnalité اللي جيتي بها très forgée، اللي forgeاتك في المغرب. جيتي نقدر نقول راه même بعض المرات اللي جيتي من واحد ال background اللي هو صعيب ولا قاصح، راه كيخليك ت valoriser داكشي اللي لقيتي تما وكتكسيري. اللي لاحظت بزاف الناس اللي جاو من milieu très aisé من المغرب ما كيصبروش بزاف في فرنسا. C'est normal. ما كيصبروش، ما كيفوتوش عامين 3 سنين كيدخلوا. وهذاك اللي جا من واحد ال milieu اللي هو كان صعيب وكيتقاتل وكي hustler، كيصبر وكيتقاتل وكي vraiment كي viser des postes اللي هما ناضين. هذاك الحوايج اللي صعاب يسنوا من المغرب راه forgeاو وكتخليوك ت valoriser شي لعيبات. ما خصكش تنسى bien sûr، يعني بحال tu vas tirer l'avantage من داكشي اللي هو زوين ديال البلاد، وكيبقى بحال الوالدين، خايبين ولا زوين خصك تدوي عليهم زوين. Y a pas que du négatif عاوتاني، y a pas que du positif في المغرب، هذه c'est sûr. يعني خصك كيفاش تعرف انك ت jongler بداك. Exact. Généralement الى مشينا من هذا المنطلق هذا فغادي نقدروا نقولوا بان la jeunesse à travers le monde elle diffère. Donc كل واحد واحد la jeunesse مغربية راه ماشي هي la jeunesse ديال فرنسا، ماشي هي la jeunesse ديال اسبانيا، ماشي هي la jeunesse ديال، mais كاين واحد le lien commun entre la jeunesse ديال le monde entier اللي هي vouloir évoluer et vouloir s'épanouir dans ce qu'on fait généralement. Donc كل jeune دابا si tu me poses la question sur la différence entre les jeunes Exact, marocains c'est et ça. les jeunes français, C'est ce que ça, j'ai la question. remarqué هو les jeunes marocains لاحظتهم كاينين في ال survive، كيفكر ي survive، عنده داك l'instinct de survie انه يلقى شي خدمه، خصو sauver والديه. Il n'a même pas هذاك privilège ديال انه يختار هذاك الشيء اللي كيبغي ولا يعطي فيه ولا يسول راسو باش هو passionné. بحال دابا لا خدينا l'exemple ديال un jeune français، كتلقاه هو كيمشي في la restauration وكيبدا في la restauration و il est fier بداك الشيء اللي كيدير فيه وكيمشي. Par contre اللي جينا للمغرب كتلقى واحد كيحب هذاك le métier mais il est pas fier وما راضيش وهادي، حيت كاين déjà la vision حنا في كيفاش كنشوفوا les métiers، كنجو عاوتاني parce que. Ils sont classés بشحال كتشد. كتلقى ديك la restauration كيشد مزيان ولابس مزيان وكيجلس في بلايصه زوينين. في المغرب malheureusement كيحب هذاك le métier، غيعطيه فيه، ولكن la rémunération ما كتخليش انه غيكون bien placé في la société malheureusement. C'est ça. يعني كتلقى المغربي عنده واحد la pression، ما مرتاحش، il est pas serein، كيقول خصني ندير شي حاجه اللي غنصوفي بها وغادي يكون عندي واحد le respect في المجتمع. بغينا ولا كرهنا، كاملين كنقلبوا اننا نكونوا socialement bien classés، محترمين، عندنا واحد le respect. فرنسا كلشي محترم، كنجوجيو بنادم في le comportement ديالو، la jeunesse ديالو. هادشي اش كتلقاه هو، فهمتي، كيختار شي حاجه اللي مرتاح فيها، ce qui est bien. En même temps, ce qui est bien aussi حتى في المغاربه، هذيك la pression هذيك اللي انت كتحط بانك كتجوجي على شنو كدير كتخليك انك عاوتاني تمشي بعيد في شي حوايج. كيما مشيت بحال دابا انا في فرنسا، كنشوف كنلقى des Français malheureusement خدامين في بعض المرات في شي لعيبات في les grandes surfaces، تماره، SMIC، salaire bas. كتقول c'est un Français في فرنسا، بلاد les opportunités ولا شي بلاصه كيعاونوك، وكتجي انت من المغرب حيت جاي من واحد ال milieu اللي هو صعيب، كتشد des postes اللي هما مزيانين، conditions de travail مزيان، salaire مزيان. يعني اش نقول لك ما Est-ce que ça dépend toujours de la valorisation des compétences? Donc, parce que ce qu'on voit malheureusement في les pays sous-développés هو أن on dévalorise les compétences des jeunes. Donc, Ça, c'est sûr, c'est parce clair. que كاين باك صاحبي، parce que كاين بزاف ديال الحويجات اللي ils sont là. On va pas et partout, hein, et partout dans le monde, c'est-à-dire انا ما غاديش ندوي على المغرب ولا ندوي على بلاد اخرى، non, غندوي على العالم وكيفاش ان on valorise واحد les compétences عند les jeunes في بلدان اخرين plus que واحد البلدان. Bien sûr. Donc بحال دابا في l'Europe ولا امريكا عندهم واحد l'importance على les ressources humaines. Exact. راه ماشي، فهمتي، راه كي investiو في les jeunes ديالهم. Exact, c'est ça. انا parfois je trouve que ما intéressهمش les jeunes بزاف، فهمتي. هادشي واخا كي investiو في les écoles وفي les facs وكلشي، كيخرجوا فلوس، ولكن ما كيتبعوهمش، ما كاينش واحد ال suivi. هادشي علاش كتلقى بزاف ديال les jeunes كيخرجوا من المغرب. C'est ça. يعني بحال ما ressources humaines هنا في المغرب ما عندهاش اهميه. Bah, دابا انت puisque جبتي هاد الهضره، il y a eu واحد le cas qui est très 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 connu و ça fait واحد الضجه، اللي هو les docteurs qui émigrent ailleurs. Donc il y a d'autres pays اللي كيديو لنا ولادنا، كيديو لنا des docteurs اللي حنا فورميناهم. واش نعطيك anecdote: par exemple, j'ai un ami qui est urologue، تبارك الله، وصل على النبي، spécialité en France, il a fait la spécialité, l'internat, tout ce que tu veux. ونهار دخل، سعيد من هذا المنبر اللي كتسمعني، je te félicite, mon ami. Et donc le mec, avec sa mentalité, sa manière de voir les choses, دخل مشى دار la formation, tout ce que tu veux, il est devenu urologue, il est au Maroc et boum, on l'envoie à Azilal. Azilal, en plein جبل, urologue. Donc moi, la question que je lui dis, d'ailleurs, je lui dis, خويا سعيد، واش ماشي ضياع كتضيع؟ La réponse était magnifique. Et donc il m'a dit, واش هذوك الناس ديال ازيلال ما من حقهمش حتى هما يكون عندهم urologue؟ Bien واش sûr, ما من حقهمش يداواو؟ حقهم. Et donc là, moi, je l'ai respecté énormément. Parce que c'est déjà métier. جرات واسمع. C'est un métier noble، يعني كديرو pour une cause اللي هي، فهمتي. Alors سمعني، alors سمعني، دازت الايام et j'ai rencontré encore سعيد à Agadir. J'avais du travail في اكادير، donc غنتلاقى بسعيد في اكادير من بعد 5 ans ولا 6 ans ديال الخدمه في ازيلال. Ça va سعيد، اش اخبارك؟ كاين شي جديد؟ J'ai démissionné. Il a démissionné من l'État marocain. من بعد ما كان عندك دابا راه هو جرب ومشى وتقاتل. Donc علاش démissionnيت يا سعيد؟ Parce que كيقول لي لان اول حاجه انا ضحيت وباغي نزيد نضحي من اجل واحد الشعب، ولكن راه ما عنديش داك الشيء qui va avec. قال لي تخيل ما عنديش même pas les gants. Imagine, tu es urologue, les gants خصك تشريهم انت بيديك. هذه وحده. وثاني حاجه قال لي حتى انا اخويا من حق وليداتي يسافروا ومن حق وليداتي يعيشوا، خصهم يمشيو l'Europe حتى هما يضربوا دويره، خصهم يمشيو لهنا، خصهم يمشيو لهنا. Donc هنا دزنا من le côté اللي هو. Littéraire, واحد le côté qui est noble اللي هو نداوي وليدات الناس، نداوي الناس et cetera، واخا في الجبال نتقاتل، لواحد le côté qui est matériel. Un peu égoïste. Matérialiste. Et ça se comprend. Ça se On va pas le comprend. Juger parce que السيد خدا la bonne initiative انه قال هذوك الناس من حقهم، ولكن ما لقاش les conditions qui vont avec ولا ال matériel. Exact. راه c'est ça، فهمتي؟ هادشي علاش قلت لهم كما كيقولوا تقط ما كيهرب من دار العرس. C'est exactement ça. يعني هذوك الناس راه le fait انه باش خرجوا راه ما خرجوش هما vraiment، راه خداو des sacrifices، راه sacrifiاو واحد l'environnement، واحد الناس اللي عاشوا معاهم، حيت بلادنا زوينه، بغينا ولا كرهنا. يعني باش انه خلاه يخرج راه تا هو il était forcé. Et en même temps, c'est à la recherche ديال حويجات اخرين، ديال une autre découverte، ديال واحد la manière اخرى ديال voir les choses، ديال une autre ouverture، ديال l'évolution personnelle. Et المشكل اللي وقع في بزاف، اللي عند بزاف ديال les jeunes، هو انه ما كيشوفش l'évolution عنده، بحال الا قلتي كيكب الماء في الرمله. Le mot exact, كت pédaler mais tu n'avances pas, et tu pédales et tu pédales et tu pédales et tu pédales et tu n'avances pas, alors que ailleurs il suffit de pédaler واحد شويه، كاين واحد الجواب، كتحس بالجواب. انت اليوم عشتي هنا وعشتي لهنا سعد، واش حسيتي ب la différence ما بين في الجواب بزاف. ما بين هنا ولهيه؟ بزاف. دابا ça va faire combien, bientôt 5 ans. داكشي اللي درت فيه انا متاكد كان في المغرب غيخصني 10 سنين. وتخيل معايا، ils ont des outils و ils ont des moyens باش انه واحد même يعاونوه pour changer de domaine, de métier. C'est des choses اللي ما كاينينش هنايا. بحال قلتي باغينا شي واحد يكون عنده la volonté, motivé، كيقول لك حنا معاك، يعني les efforts ديالك كتخلص عليهم. انا كتلقى بنادم، فهمتي، كيدير des efforts، كيتقاتلوا كذا هادي، ولا ما دارش الماكوي. هذا هو المشكل. Il est forcé. هذا هو المشكل. أنا ما- Et donc ولكن هادشي كامل سعد راه حنا jusqu'à présent حنا ما كنقولوا ما كنشجعوش la jeunesse على انها ت quitter بلادها. شجوش، انا j'étais forcé، ندوي على le cas ديالي. انا 3 سنين وانا خدام CDI. جا الكوفيد، licenciement économique، plan social اللي ما عطينك فيه حتى plan، حتى visibilité, l'indemnisation elle était pas correcte, sachant c'est une catastrophe naturelle اللي جات. انا j'ai pas fait une faute grave ولا شي حاجه، ما قالوش لنا حتى comme quoi راه غتقدروا ترجعوا une fois هادي. لا، السلام سلام، بقيناش باغيينك، بسلامه. بلا ما ندويو على ان بنادم اللي كيدوي على ال racisme على برا، ان كانوا خلاو les subsahariens خدامين وانا كنت licencié لي انا مغربي. هذه والله لا زعما كنقولها لك، هذه c'est vrai. يعني خدمت في المغرب، حاولت كل شيء كذا هذه، وها شوف شنو كان وقع. Donc c'est une situation اللي هي ديالك، adéquate ليك انت، et donc le plus important في هادشي كامل هو انك لقيتي الحل، ما بقيتيش كتبكي يا سعد. Oh bien sûr. ما بقيتيش داير. حاولت، عندك الميكرو. احكا. حاولت ندير نلعب ال victimisation. Voilà، هادشي اللي بغيت وخرجت نقول. واحد نقدر نبينها في مونتاج، خرجت كندوي مع الصحافه وكنديروا manifestation. عرفت راسي ان انا احمق، je suis encore jeune، علاش Très bien. غنتسنى انني واحد نقنعو باش انه يردني؟ نمشي نقلب، plus facile نقلب على خدمه اخرى ونبدل حياتي من حدي باقي jeune، ولا نمشي نبقى نطلب employeur يزيدني salaire ولا يردني نخدم. C'est très bien, parfait. Donc, هادي c'est une situation réelle de la jeunesse marocaine. Et donc, نقدروا ننصحوا les jeunes marocains ومن هذا المنبر هذا، لان نقدروا نقولوا لهم بان اخويا راه لا ما لقيتيش راسك في واحد البلاصه، بدل. Ça veut pas dire كنت ناقص. Voilà. لا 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 لا، ça veut dire quoi exactement? C'est que le cercle اللي انت فيه، le cercle كبير. شوف، عندي واحد الحاجه، انا عندي قول. مشكل. قول. Parce que parfois كنقول شي حوايج très controversés. Vas-y. Mais بنادم خصو يفهمني. قول لي. في هذه الحياه اخويا خصك تكون opportuniste. فين بان لك l'intérêt, l'opportunité, tu fonces.